عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى بعض الإخوة والأخوات لديهم تساؤل عن أنهم رفضت لهم التأشيرة، ونؤكد على فيز الهجرة إلى أمريكا. وهناك تساؤل مهم يطرح من طرفهم، سوف نجيب عليه بوضوح، وكذلك سوف يستفيد منه الإخوة والأخوات الذين ممكن أنهم لديهم نفس التساؤل المطروح من طرف هؤلاء. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن إلى كل من رفضت لهم تأشيرات الهجرة المختلفة، ونؤكد على لم شمل عائلي، وهناك فئات أخرى من تأشيرات الهجرة. نؤكد على لم الشمل لأنني توصلت بالأسئلة المتعلقة بلم الشمل كثيرا. إذن في حالة رفضت لكم هذه التأشيرة المتعلقة بالهجرة منذ سنوات، وأكيد أنتم ليس لديكم فهم دقيق أو أنه ليس لديكم معرفة، هل ممكن لكم أن تقدموا من جديد؟ نؤكد لكم ممكن لكم أن تقدموا من جديد، رغم أنكم قدمتم منذ سنوات فارطة ولم تنجحوا في الحصول على فيزا هجرة. ممكن أن تقدموا من جديد، ليس هناك من مشكل. ونؤكد التقديم لازم أننا نبدأ من البداية كما سبق أن بدأتم في التأشيرة التي رفضت لكم سابقا. هذا للتأكيد. لازم أننا نبدأ بالإجراءات الاستباقية الأولى، البدء بتقديم طلبنا لدى دائرة الهجرة والمواطنة USS بالولايات المتحدة الأمريكية. ننتظر، أنتم تعرفون هذا، هل هناك من موافقة مبدئية أو أنه ليس هناك من موافقة مبدئية. وأكيد تعلمون بأن هناك مرحلة ثانية لدى ناشونال فيزا سنتر، أي مرحلة وسط، ثم تتبعها الإجراءات الأخيرة. وأنتم تعلمون هذه المراحل والخطوات التي مر بها ملفكم. إذن ليس هناك من مشكل. ونؤكد الرفض يختلف، أي رفض التأشيرة يختلف من ملف إلى آخر. هناك بعض الملفات ممكن لهم أن يقدموا من جديد، ليس هناك من مشكل، رغم أنهم رفضت لهم التأشيرة منذ فترات أو منذ سنوات فارطة. يحق لهم التقديم على طلب التأشيرة التي رفضت لهم سابقا، في حالة أننا لم نجد بأن هذا الشخص المعني بالملف مثلا قام بتقديم وثائق مزورة، الكذب إلى غير ذلك. في هذه الحالة لا يمكنه التقديم على التأشيرة من جديد. فقط الذين هم رفضت لهم التأشيرة بسبب بسيط ممكن له أن يقدم من جديد، ليس هناك من مشكل. إذن إلى كل الإخوة والأخوات الذين قدموا سابقا على فيزا هجرة للولايات المتحدة الأمريكية ورفضت لهم، لا داعي للإحباط، وممكن أن تقدموا من جديد، ولكن التقديم يلزمكم بأن تقدموا من البداية. تبدأ بالإجراءات الاستباقية الأولى، وهناك دفع رسوم إلى غير ذلك، وهذا كله أنتم تعرفونه. إذن وضحنا لكل من هم يسألون هذا التساؤل. وهناك بعض الإخوة طرحوا سؤال مهم. أكيد رفضت لهم التأشيرة ليس من فترة أو مدة طويلة، بل منذ سنوات قليلة، أي ليس يعني مدة طويلة. هؤلاء يسألون هل ممكن لهم أن يفوضوا أو يوكلوا محامي لكي مثلا يقوم يعني بالاشتغال على الملف من البداية، أي يقدموا عن طريق محامي هجرة. نؤكد محامي الهجرة عمله هو تنظيم
كل ما يتعلق بالملف الذي سوف تقدموه من جديد. ليس إلا المحامي عمله وهو أنه سوف ينظر إلى المشكل الذي وقعتم فيه سابقا، أي ما هو المشكل الذي تسبب لكم في رفض التأشيرة. هذا أكيد سوف يخول له الاشتغال بضوابط بتنظيم أوراق لكي لا تقعوا في المحظور من جديد، لكي لا ترفض لكم التأشيرة من جديد. هذا هو عمل المحامي. المحامي لا يمكنه أن يقدم طلب التماس إلى السفارة أو القنصلية الأمريكية في حالة أنه رفضت لكم التأشيرة مثلا بسبب غير مقبول. نعم، المحامي ممكن أن يشتغل على الملفات التي رفضت لها التأشيرة، ويحق لها أن تقوم بتقديم طلب التماس إلى السفارة الأمريكية من جديد. ليس هناك من مشكل. أما بالنسبة الملفات التي رفضت لها التأشيرة بسبب مشكل غير مقبول، فهنا محامي الهجرة، رغم أنك سوف تقول له إني أوكلك على العمل أو الاشتغال على هذا الملف من جديد، أكيد المحامي محامي الهجرة سوف يرفض لك بحكم أنه رغم أنه سوف يقدم لكم، فالتأشيرة لن تمنح لكم بسبب مشكل غير مقبول لدى قانون الهجرة الأمريكي. إذن إلى كل الإخوة والأخوات الذين قدموا على أنواع تأشيرات هجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية ورفضت لكم التأشيرة، فلا تفقدوا الأمل في حالة أنه يحق لكم التقديم من جديد على نوع أو فئة من التأشيرات التي قدمتم عليها سابقا، ونؤكد على فئات تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. هناك إخوة وأخوات رفضت لهم تأشيرة الهجرة سابقا وقدموا عليها من جديد، رغم أنه مرت سنوات قدموا عليها من جديد وقد تحصلوا على التأشيرة. لهذا ننصح لكي تصلحوا مكامن الخطأ، أي المشكل الذي سقطتم فيه سابقا لازم أنكم لا تقعوا فيه مستقبلا في حالة قدمتم على التأشيرة، ونؤكد فقط في حالة أنه مسموح لكم التقديم عليها من جديد. إذن قانون الهجرة الأمريكي قد يسمح لكم بالتقديم على أيها تأشيرة للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ونؤكد على تأشيرات هجرة عن طريق لم شمل. ليس هناك من مشكل، وقانون الهجرة الأمريكي يخول لكم أن تقدموا من جديد، شرط أن نجد كما أكدنا ووضحنا أنه مسموح لكم بالتقديم من جديد. وبالنسبة لمحامي الهجرة قد يساعدكم على كل ما هو مهم يخدم مسار ملفكم لكي لا تقعوا في مشكل الرفض مستقبلا، ومكامن الخطأ ممكن إصلاحها. ليس هناك من مشكل. وهناك إخوة كما سبق الذكر قدموا من جديد وقد تحصلوا على التأشيرة ولم يفقدوا الأمل، ونتمنى لكم كذلك أنتم أن تشتغلوا على نفس السياق الذي اشتغل عليه الإخوة والأخوات الذين هم حاليا بالولايات المتحدة الأمريكية. ونتمنى للجميع مسار موفق، لأنه قانون الهجرة الأمريكي لا يظلم أحدا. من يستحق الحصول على التأشيرة يحصل عليها، ومن لا يستحق التأشيرة لا يحصل عليها. هذا للتأكيد. وقانون الهجرة الأمريكي هو قانون صارم، وقبل التقديم على أي تأشيرة للدخول إلى الولايات المتحدة، ونؤكد على تأشيرات هجرة، لازم التقديم عليها وأنتم متأكدون من أنكم مستوفوا أو مستوفية الشروط والمؤهلات فيكم إذا أردتم الحصول على التأشيرة بالسلام بدون الوقوع في مشكل الرفض يوم الموعد والمقابلة، لأن هناك إخوة وأخوات قد ينصدموا بالواقع بحكم أنهم لم ينتبهوا ولم يلتفتوا إلى المطلوب منهم في
كل فئة من تأشيرات دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وأكيد نؤكد من جديد قبل التقديم على تأشيرة دخول إلى أمريكا، اعلموا بأنه ممكن أن ترفض لكم التأشيرة، ممكن أن تحصلوا عليها. والذين يحصلون عليها 100% أكيد هم يعرفون ما هو المطلوب منهم. وننصح الإخوة والأخوات الذين ليس تتوفر فيهم كل النقاط المهمة المطلوبة في التقديم على تأشيرة دخول إلى الولايات المتحدة، فلا داعي للتقديم عليها، لأن الرفض سوف تنصدم به يوم الموعد والمقابلة. واعلموا بأن قانون الهجرة الأمريكي لا يظلم أحدا. هذا سبق أنني أكدته مرارا وتكرارا عبر القناة. فالرفض له أسبابه، وكذلك بالنسبة لمنح التأشيرة المؤشرات والأسباب للحصول على الفيزا هي أن الشخص يعرف كيفية التقديم على الفئة أو النوع من التأشيرة التي يريد الدخول بها، يعرف المطلوب منه، وأكيد يحصل عليها بدون عرقلة بدون مشكل. إذن نؤكد من جديد كخلاصة، قبل أننا نقدم على فيزا دخول إلى الولايات المتحدة، اعلموا بأنه هناك إجراءات تتبع وتتبع إلى أن تصلوا إلى بر الأمان، ولازم أننا لا نخسر كل ما هو مهم من وقتنا، كاشتغال على الملف ودفع الرسوم إلى غير ذلك من الإجراءات المهمة التي تلزم عليكم أن تشتغلوا عليها بضوابط بدون أننا نستهين ولو بشرط أو بمؤهل قد يسير بكم إلى بر الأمان. هذا للتأكيد، متمنيا للجميع التوفيق، وكل الإخوة والأخوات الذين سبق لهم أنهم رفضت لهم التأشيرة وممكن لهم أن يقدموا عليها، فممكن أن تقدموا عليها ونضمن لكم الحصول عليها بدون عرقلة بدون مشكل. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي ينتشر الفيديو على نطاق واسع ولكي تعم الفائدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.